واحد بيحكي وبيقول انا كنت متجوز، ما كنتش بحب مراتي وهي كانت بتحبني حب ما يعلموش غير ربنا، ما كانتش مخلياني محتاج اي حاجه، بس انا برضه ما بحبهاش وكنت بتمنى تروح عند اهلها وما ترجعش تاني، وفضلت اضغط عليها لغايه اما جت في يوم وقالت لي انا هلم هدومي وامشي، بس مين اللي هيهتم بيك؟ قلت لها مش مشكله، انا ههتم بنفسي. وفعلا خدت بعضها ومشيت، وبعديها بساعه جالي تليفون قالوا لي بنت حضرتك عملت حادثه وفي المستشفى. قلت لهم انا ما عنديش بنات، بس خدت بعضي ورحت على المستشفى، لقيت مراتي هي اللي عامله الحادثه وهي مسجلاني على التليفون بابا الدكتور بلغني ان هي توفت. انا ما كنتش مصدق، سابت فراغ كبير قوي في حياتي. نفسي بس ترجع مره، نفسي ترجع علشان اقول لها انا اسف، بس خلاص اللي بيروح ما بيرجعش.